أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هقدم شرح مفصل لتنفيذ التصميم ده. وقبل ما نبدأ بدعوكم للاشتراك في القناة لو بتسمعوني ومش مشتركين. هشتغل بخيط المكرمية المصري فتلة سمكها تقريبا 3 مللي. هنحتاج حوالي 500 جرام أو ما يعادل 200 متر. والشغل هيكون بإبرة رقم 6. هعمل عقدة بداية وأعمل 3 سلسلة. وفي أول سلسلة بعد عقدة البداية على طول هعمل غرزة فشارة، بإني بلف الخيط على الإبرة وأدخل في السلسلة وأسحب خيط وأطلع من حلقتين بس، وأكرر كمان 3 مرات في نفس السلسلة. علشان يكون معايا 5 حلقات على الإبرة، وأسحب خيط وأطلع منهم كلهم. وأقفل عليهم بسلسلة. وبكده بكون اشتغلت أول فشارة اللي هتكون مركز النص دايرة. أشتغل 4 سلسلة، وبعدين أعمل سحب في نفس السلسلة اللي اشتغلت فيها الفشارة. و4 سلسلة كمان، وغرزة سحب فوق غرزة الفشارة بالظبط في السلسلة اللي قفلت بيها غرزة الفشارة. هبدأ السطر الجديد بإني أرتفع بسلسلة واشتغل من جهة الواجهة في ال4 سلاسل. هعمل 2 حشو في كل سلسلة، يعني 8 حشو.
يبقى أول سطر بعد غرزة الفشار اللي في المركز من 8 حشو. ال4 سلسلة التانيين مش هنشتغل عليهم. ألف الشغل وارتفع بسلسلة، أعمل غرزة فشارة فوق أول غرزة حشو في السطر. بعدها أشتغل حشو في الغرزة التانية. وأكرر غرزة فشارة، وغرزة حشو. ولغاية آخر غرزتين، واحدة فوقها غرزة فشارة وواحدة حشو. لازم السطر ينتهي بغرزة حشو. نحاول نشتغلها في الحلقتين، هي بتكون ضاقت شوية من ضغط غرزة الفشار اللي قبلها. دلوقتي دور سطر غرز الحشو، سلسلة والف الشغل واعمل تزايد من اول غرزة. الفتحة اللي بشوفها فوق غرزة الفشارة دي ما بشتغلش فيها، بشتغل في السلسلة دي وغرزة الحشو، انما الفتحة دي لا، السلسلة وغرزة الحشو.
هنشتغل تزايد في كل غرزة. عدد غرز الحشو في السطر ده هيكون 16 غرزة. سلسلة وابدأ سطر غرز الفشارة من أول غرزة على طول زي العادة، وبنمشي في السطر ده غرزة فشارة وغرزة حشو لآخر السطر. وينتهي السطر بغرزة حشو. في سطر غرز الحشو اللي بعديه هنمشي بنظام واحدة تزايد وواحدة حشو فردي، فبنعمل تزايد فوق أول غرزة، وحشو فردي في الغرزة اللي بعدها، تزايد في اللي بعدها، وواحدة حشو، ونكرر.
ولأن السطر بيبدأ بتزايد فبينتهي بواحدة حشو فردي. المفروض السطر ده يكون فيه 24 غرزة حشو. سلسلة ونبدأ سطر غرزة الفشارة برضو من أول غرزة على طول، وهيكون فيه في السطر ده 12 فشارة، وينتهي السطر بغرزة حشو. سطر غرز الحشو بيبدأ بالتزايد كالعادة، بس بعد التزايد 2 حشو فردي، ونكرر لآخر السطر. وأكيد هينتهي السطر ب2 حشو فردي لأنه بدأ بالتزايد. عدد غرز الحشو في السطر ده المفروض يكون 32 غرزة. سلسلة ونبدأ سطر غرز الفشارة من أول غرزة، واللي هيكونوا 16 فشارة. سلسلة وتزايد من أول غرزة. و3 حشو فردي، ونكرر لآخر السطر. وينتهي السطر ب3 حشو فردي لأنه بيبدأ بالتزايد. عدد الغرز في السطر ده المفروض يكون 40 غرزة حشو. سلسلة ونشتغل آخر سطر من سطور الفشارة اللي هيكون فيه 20 واحدة.
بعد كده بشتغل سطر غرزة حشو تزايد و4 حشو فردي ونكررهم لآخر السطر. عدد الغرز في السطر ده المفروض يكون 48 غرزة حشو. بشتغل غرزتين زيادة في آخر غرزة علشان نعمل ركن. ونبدأ نشتغل غرز سحب على الحرف، غرزة سحب واحدة قدام كل سطر. وغرز سحب في ال4 سلاسل اللي اشتغلتهم بعد أول فشارة. أكمل بسحب من الجهة التانية غرزة واحدة مع كل سطر. لما بوصل لأول غرزة حشو بدأت بيها آخر سطر اشتغلته هشتغل فوقها 3 حشو عشان أعمل الركن التاني. وأكمل السطر بنظام 5 حشو تزايد. ولما بوصل لل3 غرز اللي اشتغلتهم في الركن أعمل تزايد ثلاثي في الغرزة اللي في النص.
واشتغل فوق غرز السحب غرز حشو. وفوق غرزة الركن اشتغل تزايد ثلاثي. دلوقتي هشتغل اخر سطر بغرزة الحشو اللي المفروض النظام فيه يكون 6 حشو وتزايد، بس عشان اتفادى ان التزايد يكون فوق التزايد ويعمل شكل مضلع هبدأ ب3 حشو فردي. بعدين تزايد، بعد كده 6 حشو وتزايد. بالشكل ده التزايد هيكون في النص وهيحافظ على شكل النص دايرة. اوصل لغرزة الركن واشتغل فيها تزايد ثلاثي. واكمل بغرز حشو على الجهة المستقيمة. لغاية اول غرزة من ال3 اللي في الركن. وانهي الشغل في الغرزة دي. هعد من اول الركن لفوق 9 غرز واحط ماركر في الغرزة ال10. واعمل نفس الشيء في الجهة التانية. عدد الغرز من الماركر للماركر هيكون تقريبا 50.
دلوقتي هشتغل غرز حشو من الماركر للماركر، لكن في حلقة ظهر الغرزة. دي الحلقة الأمامية للغرزة ودي الحلقة الخلفية، بس أنا هشتغل في الحلقة دي. هكمل بنفس الطريقة من غير تزايد أو تناقص لغاية الحلقة دي. في السطر التاني هنثبت حلقتين واحنا بنشتغل، علشان كده هنقسم 50 غرزة 17 3 10 3 17. أبدأ السطر واشتغل 17 غرزة بالظبط. بعد ما بخلصهم أجيب حلقة نص دائرية وأثبتها لبره بالشكل ده واشتغل 3 حشو، بدخل بالإبرة في الغرزة والحلقة. بعد كده بشتغل 10 حشو. لما بخلصهم بثبت الحلقة التانية بنفس الطريقة ب3 غرز حشو. واكمل لاخر السطر ب17 غرزة حشو. بعد ما بيخلص السطر ده بشتغل فوقه سطر اخير من 50 غرزة حشو. الخطوة اللي بعد كده اخيط السوستة على الجزء ده، وعلشان تكون مظبوطة لازم اشد السوستة طول الوقت مع الخياطة. بعيد نفس الخطوات بنفس الاعداد واعمل الجزء التاني. اعد الغرز دي وازود على عددهم 4.
معايا كان تقريبا 48. اشتغلت قطعة مستقيمة من 52 سطر بعرض 9 سلسلة. ثبت الحلقتين دول بنفس طريقة الحلقات النص دائرية، 3 حشو و3 حشو من قلب الحلقة و3 حشو. أبدأ تشبيك الأجزاء وأخيط غرزة قدام سطر. الخياطة هتكون في الاتجاهين، يعني رايح جاي. لما بوصل لغرز الركن باخد 4 سطور قدام غرزتين، يعني بفوت سطرين في الركن. ده علشان القاعدة من الجزء ده ما تكونش مشدودة وداخلة لجوه ومش مظبوطة. وكمل الخياطة وكرر نفس الفكرة في الركن التاني. لو وصلتوا للنقطة دي من الفيديو اكتبولي تعليق وقولولي رأيكم في التصميم، واللايك طبعا بيدعمني جدا. استنوني في فيديو جديد. باي باي.